متابعين، أنا سعيدة لأنه مات ولن أسامحه أبدا. هي جملة قالتها ابنة أحد ضحايا مجرم قضيتنا لهذا اليوم لما سمعت بخبر وفاته. أهلا بكم ويلا نبدي بقصة اليوم. قضية اليوم ممكن أن توصف بأنها قذرة. إي نعم قذرة، لأن المتهم اتصف بالانحطاط الأخلاقي عندما ارتكب جرائمه من قتل واغتصاب وعدم احترام الجثة حتى بعد موتها. بالبداية خلونا نتعرف عن المجرم ونتشعب بتفاصيل حياته اللي ممكن من خلالها نتعرف على دوافع الجرائم. أنتوني إدوارد سويل هو قاتل متسلسل أمريكي اشتهر باسم سفاح أوهايو، أدين بتهم تتعلق خطف واعتداء وقتل وحتى تمثيل بالجثث بعد وفاتها. سويل قتل 11 امرأة في منطقة كليفلاند ما بين عامي 2007 و2009. سويل من مواليد 19 أغسطس 1959 في مدينة إيست كليفلاند أوهايو بالولايات المتحدة. بمذكور أنه هو ممكن كان يعيش مع والدته كلوديا غاريسون، وكان عنده أختين و3 أخوان. نشأة سويل كانت صعبة شوية لأن الوالدة تتصف شخصيتها قاسية وشديدة بالتعامل. ممكن هذا يكون أثر على شخصيته وحولته إلى سفاح كبير متسلسل. كان سويل عنده أخت توفت وتركت خلفها بنتها ليونا ديفيس اللي كانت أصغر من سويل بسنة واحدة، يعني بنت أخته أصغر منه بسنة واحدة. بعد ما توفت أخته اضطرت الطفلة تنقل للعيش مع جدتها وخالها سويل، ولكن من سوء حظ هذه الطفلة أن تكون هذه العائلة من نصيبها وتربطها بهم صلة رحم. تاريخ الإجرام بهذه العائلة ظاهر أنه هو صفة متوارثة، لأنه متوحشين. الوالدة كانت تعذب ليونا بطريقة جدا بشعة، كانت تجبر ليونا اللي هي بنتها، كانت تجبرها أنه تتجرد من ملابسها، توصلها بالكهرباء، وأيضا كانت تقوم بجلدها. والله من بشاعة أحداث هذه القصة أكو مفردات ما أحب أذكرها، لكن حتى تتخيلون الأحداث وتعيشون جو القصة مضطرة. هذا اللي قامت به الجدة ليونا. سويل شنو كان دوره بتعذيب ليونا؟ سويل كان يعتدي على ليونا جسديا، الاعتداء من النوع الثاني. كان يعتدي عليها، وأيضا كان يجيب أصدقائه يعتدون عليها لمدة 2 عام متواصلين تقريبا يوميا. طبعا من وساخة هذا الشخص راح أفتح له قوس وضيفوا كل كلمة بكل لغات العالم وبكل القواميس ممكن أن توفي حقه، ولا ما أعتقد هم توفي حقه صراحة. قذر بمعنى كلمة القذر. نرجع تقريبا عمر سويل عندما كان يعتدي على بنت أخته 12 عام وهي تصغر سنة، يعني هي 11 عام. بهذا التوقيت بدأ تاريخ سويل الإجرامي مع الاعتداء الجسدي. عندما وصل لسن 19 انضم لفرقة مشاة البحرية. بعدها ب7 سنوات من الخدمة غادر فرقة المشاة، وكان تحديدا سنة 1985. عندما كان عمره 28 عام توجه ضده بلاغ بممارسة العنف المنزلي. في سن 30 تحديدا عام 1989 اعتدى على امرأة حامل وحاول أن يقتلها بالخنق، يعني بعد ما كبل إيدها وكممها. المرأة قالت خلاص كنت حموت، يعني لأن حسيت بثقل جسمي، ولكن نجت من الموت بعجوبة وبلغت الشرطة. بعد هذه الحادثة انحكم سويل 15 عام، وبعدها أفرجوا عنه وقضى سنين العقاب وخرج عام 2015. بعد 13 شهر من الإفراج عن سويل، محكمة الاستئناف اللي موجودة بمقاطعة كوياهوتي شافت أنه سويل بعد السنين اللي قضاها بالسجن تغيرت أخلاقه وأنه هو غير خطر، ولكن تقييمهم كان جدا جدا خاطئ، لأنه سويل عاد أشرس من الأول. في عام 2009 قامت لاتوندرا بيلوكس، وهي إحدى ضحايا سويل، دعوى قضائية تتهم
أنه سويل قام بتعنيفها وضرب، وبما أن سويل من أصحاب السوابق الإجرامية وعنده سجن 15 سنة، الشرطة هالمرة قررت تفتش بيته حتى تحصل على أدلة، لكن ما وجدته الشرطة كان جدا فظيع. بعد التفتيش بمنزل سويل اللي كان مؤلف من طابقين وكانت واجهته بيضة، عثرت الشرطة على جثث نساء تقريبا بكل مكان بالمنزل. راح أذكر لكم أعداد الجثث وأماكن تواجدها بالمنزل بالترتيب. أولا عثروا على رفات امرأتين بقبر كان عامل سويل بقبو المنزل، والقبو مثل ما احنا نعرف هي غرفة موجودة بمنازل الدول الخارج يتركون بها الأغراض الزيادة عند الحاجة، تكون أسفل المنزل. 2 عثروا على 4 جثث مبعثرة بأرجاء المنزل. 3 عثروا على 3 جثث عندما حفروا بالحديقة، أيضا لقوا وياهن أجزاء جثة رابعة. 4 الشرطة عثرت أيضا على جمجمة ملفوفة بكيس ورقي، يعني هذا اللي يخلون بيه الصمون، موجودة بدلو يعني بسطل بالطابق السفلي حتى يصير عدد الجثث ويا هاي الجمجمة 11. الشرطة عندما عثرت على الجثث بعضهم كان لا تزال عليه كمامات وأربطة، جعلهم يعني يعتقدوا أنه القتل كان قد تم بواسطة الخنق، وهذا اللي أكدته تقارير الطب الشرعي. لما تم القبض عليه واعترف بالقتل وبكل الجرائم، أيضا اعترف أنه اعتدى على 3 نساء أخريات بس ما قتلهن، خلاهن يعيشن. خلف الله عليك والله. تعرفنا هسه على سويل المجرم، خلونا نتعرف على الضحايا. أعلى اليسار بالصورة هي ميشيل ماسون، وإلى جانب نانسي كريستال دوزير وليشاندا لونج. بالمنتصف تونيا كارمايكل، تيشانا كولفر، كيم إيفيت سميث. أما بالأسفل من اليسار إلى اليمين جاني سويب، إيمي هانتر، ديان تيرنر، تيلاسيا فورسون. عند تحليل الجثث تبين أنه جميع الضحايا لديهن تاريخ تعاطي، يعني تعاطي المخدرات، ما جعل الشرطة يعتقدون أنه هذا كان الطعم اللي من خلاله يستدرج سويل ضحايا. أعمار الضحايا تراوحت ما بين 53 و25 عام، أصغرهم اللي وجدت الشرطة رأسها ملفوف بكيس ورقي بدلو بالطابق السفلي للبيت. إحدى ضحايا سوير كانت اللي اسمها دوزير، اختفت عام 2007، كانت ولديها 7 أطفال. لا إله إلا الله. بعد أن تم القبض على سوير قضية لا توندرا عام 2009 وتفتيش الشرطة للمنزل وعثورها على هذا الكم الهائل من الضحايا، المحكمة أصدرت الحكم عام 2011 وحكمت على سويل بالموت، والتهمة كانت 11 تهمة قتل مشدد و74 اغتصاب واختطاف، وأيضا تلاعب بالأدلة، وتوجهت له أيضا تهمة إساءة استخدام الجثة، يعني تمثيل بالجثث. جميع التهم ثبتت عليه ما عدا تهمتين وحكموا عليه بالإعدام. طبعا حاول فريق سويل القانوني أنه يستأنف القضية أكثر من مرة، يعني أملا أن يتخفف الحكم ويتغير من الإعدام إلى مؤبد أو أقل، لكن دون فائدة. المحكمة رأت أنه سويل قاتل من الدرجة الأولى ويجب أن يعدم. بانتظار حكم الإعدام وجلسات الاستئناف وتنقل سويل ما بين السجن والمحكمة، توفى سويل في 8 فبراير من عام 2020 اللي صادف يوم اثنين، وبمرض عضال. البعض قالوا أنه هو توفى بكورونا، لكن لا، الأكيد أكدوا أنه هو توفى بمرض عضال. وبهذا انطوت صفحة سوداء لسفاح مجرم تخطى الحدود ببشاعة جرائمه. هذه كانت قصتنا لليوم، أتمنى أنه تكون عجبتكم. تابعوني وشكراً.